السلام عليكم حبوباتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال والظروف ان شاء الله. اليوم غادي تكون فيديو جديدة. كيف ما شفتوا كنصور لكم هكا في دارنا. اول حاجة بديت بها هي جمعت بيت الكلاس، ودابا غادي ندوزو هكا باش غادي نوجدوا الغديوه ديالنا اللي غدير لنا فيها ماما هكا واحد الرفيسه بهذا الفروج هذا بلدي. صراحة ما نعاودش لكم، جات زوينة وجات كتشهي. المهم كيف ما شفتوا يعني دارت هكا هذاك الفروج، دارت فيه هكا العطريه ومن بعد قطعت عليه هاد البصيله هكا، وغادي تشحروا هكا تخليه هكا شوية يتقلى في الكوكوط. من بعد غادي تزيد عليه هكا شوية ثاني ديال التوابل من الفوق وصافي، وهكا شوية ديال السمان، شوية ديال راكم عارفين العدس، وشوية ديال الحلبة وصافي. وغادي تضيف لهم هكا شوية ديال السمينه كيف ما قلت لكم في الاخر، وغادي تروي هادشي كله وغادي تسد عليه وصافي وغادي يطيب. والمهم هذه هي الغديوه ديالنا، كانت هكا رفيسه بهاد الفروج هذا البلدي. غادي نوجد معكم هنايا واحد الكيكه ديال مول العجيب. بالنسبة للمقادير كنحتاجو فيها كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده، كاس ديال الحليب، جوج بيضات وخماره. انا خديت هذه حيت ديال برا. المهم هذه فيها تقريبا يعني جوج خمارات، المهم تقريبا جوج خمارات، وهنا فاني وصافي دقيقة على حسب الخليط. وغادي ناخذ هذا ال moule هذا اللي غارق، يعني كيقول لي ال moule العجيب. هنايا دهنته بالزبده شي دقيق، وندوز دابا باش نشوفوا الطريقة ديال التحضير. وبالنسبة للكريمه ديالي اللي غادي نعمر بها هذا الكيك، غادي نحتاج نصف لتر ديال الحليب، وغنحتاج 3 المعالق ديال السكر سنيده، و3 المعالق ديال السكر سنيده، وجوج flan ديال الكراميل. غادي نخلط جميع العناصر ونوضعهم على النار مع التحريك المستمر حتى نحصل على هكا على خليط على شكل كريم. حبيباتي انا رجعت لكم دابا، راني خرجت انا وماما جينا هكا المرجان كيف ما شفتوا. انا دابا في مرجان صافي. دابا غادي هكا نضرب لكم هكا شي دويره. المهم خاصني هكا شي حوايج غادي نتقدم. المهم خليكم معايا. شفتوا معايا البنات هكا درت لكم هكا، صورت لكم هكا شوية من هاد شي حويجات هكا دايرينهم في مرجان. صراحة دايرين هكا شي تخفيضات زوينين، ودايرين هكا كيف ما قلت لكم شي هكا التخربيق ديال الماعن. هذا حنا راه كنموتوا على هذا الشيء. وصافي صورت لكم هكا بعض اللقطات وصافي. كنتمنى la vidéo ديال اليوم انها تنال اعجابكم. ما تنساوش تخلوا لي les likes وتشجعوني وتدعموني وتبارطاجيو la chaîne ديالي مع احبابكم واصدقائكم والناس اللي كتعرفوا، باش هكا تزيد تكبر القناة ديالنا. غادي نخليكم دابا وغادي نقول لكم السلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديدة. وكما قلت لكم كنتمنى ان la vidéo انها تعجبكم. يا حبيباتي غادي نخليكم دابا، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديدة. السلام عليكم.